كنتخيلوا بان الديور هيطيحوا علينا. ملي كنمشيو نوصلوا الحق ديالنا كيقول لك ما عندك ما تعمل، انا عندي السلطة باش نخرج. قال لك انا ما عندنا ما نعدلوا لهم، الشارع كيتسناكم. وحنا دابا السبينات السكان كنطالبوا بالحق ديالنا وبغينا الحقوق ديالنا باقرب وقت ونشوفوا الحال هذا الطريق. وما عندنا اول حاجة ما عندنا لا انارة بحال الناس، ما عندنا لا طريق بحال الناس، la poubelle ديال النفايات ما عندناش. ولادنا انا عندي العائل كبير كنهزو على طهري باش نخرجوا من الشارع، باش نهبطوا من المدرسة، ما عندنا حتى شي حاجة. حنا سيدي ساكنين في حي سامسه، حنا كنا بخير وعلى خير هنايا. شرينا في 2009 هاد المجموعة كاملة، هاد الجيران كاملين في 2009 اللي شرينا هاد الارض وبنينا، كنا بخير وعلى خير، ما كاين حتى شي حاجة. كطيح الشتاء ما عمر شي مشكل وقع لينا، حيت كانوا السواقي هابطين من الجبل، هابطين معدلين الماء حتى la gare الكبير حتى الواد. منين جات هاد الشركة هادي هي اللي خرجت علينا. سيدنا ما هيبغيناش هذا الشيء اللي كنعيشوا فيه حنايا. طلال البنية التحتية من 2017 حنا كنجريو عليها، حنا كنساء مناضلات، نساء د الحي، حنا اللي كنجريو على البنية التحتية من 2017. حنا ما يمكنناش نبقاو عايشين الحياة هذه. انا لا كان عندي ما غنجيش نسكن هنا. انا هذا الدار دخلت الليلة باللاجور، اما دخلتش الليلة انها ساكنة، انها فيلا. انا السقيط طرطقت البيت نعس في الراس وساكته، الزليج ديال الكوزينة خرج لي من السواقي والحمد لله وشاكرينهم. بالحق ماشي تجي شركة قد ما مايلة تعمل مشروع والدهك، مشروع قد وقد شنو هو والدهك للفقراء والمساكين. بالاخر مي تقول لهم ماشي محسوبة، بالاخر مي تقول لهم حنا بغينا الحقوق ديالنا، يقول لك ما عندكم حتى حاجة. كجابوا ديك الدقدقه هنا كيدقدقوا بها، داروا واحد ال bâche عمروا بالتراب، ردموا دوك القوادس اللي كانوا دوك السواقي اللي هابطين من الجبال كاملين ردموهم، زعزعوا هاد جوج الديار. ها انت كتشوف الحالة ديالهم كيفاش دايرة. البارحة هاد الناس جالسين في الزنقة، باتوا عندي انا، حوايجهم بقاو بايتين في الزنقة حتى لهاد الصباح هاد حيدوهم. واش هاد الشركة هادي ما شافتش بنيه تحتيه؟ خصها تشوفها بعدا، خصها دير القوادس، خصها تشوف واش صالحه تدوز الطريق من هنا ولا ما صالحاش. عاد ممكن ماشي داروا هاد الشيء عشوائي. هاد الطريق طرطقات لهيه، هاد الديور ديالنا حنايا ها هما هابطين، ها الماء دخل علينا، ها داك سميتو داك المين كيطرطقوه لهيه باش كيهرسوا داك الجبل ديك الحجر باش يدوزوا الطريق من تما. كاين هادوك دوك الطراكسات هنا كيقيلوا النهار كامل، التراب جابوه هنايا غطاو القوادس كاملين كلشي تردم. طرطق راه طرطق الطريق، راه طرطق الساكن من هنايا. حنا عندنا عاوتاني عندنا من تما ديك الساكنة راه فينا حتى هي متضرر غادي يطيح من هنايا، وماشي حتى الغدا غنقولوا وقعت الروح. حنا الروح اللي ما خصهاش توقع. كحي وكسكان هنايا كيتسمى دابا حنايا اول حاجة باش تعرف بلي ان حنايا في الخطر، وكنحملوا المسؤولية لهاد الشركة وكنقولوا لها خصها تجي تشوفنا الحل في اقرب وقت، حيت دابا حنايا اصلا في خطر وما كنعسوش حتى في الديور ديالنا. حنايا دابا خارجين من الديور ديالنا، ما نقدروش نعسوا في الديور ديالنا حيت السيخه كل نهار كتزيد اكثر. اليوم كتضرب ضربه، غدا كتضرب ضربه، وحنا في خطر وما كاينش شي واحد اللي كنشوفوا حنايا كيهز هذه المسؤولية هذه. تبارك الله عليك. الاسباب ديالها هما الشركات اللي كانوا جاو خدموا هنا وكبوا اكثر من 6 متر ديال التربة، ومن بعد مشاو وسمحوا في هذا الطريق، عملوا التاجيل ديالها طلعوها من فوقي. وحنا كنشوف تما كتشوفوا في عين المكان الاضرار الجسيمة اللي عملتها هذه الشركة هذه. تخيلتينا الطريق قد شنو هي المشروع خسران عليها الملاير، الطريق راه فيه طرطقات. شنو السبب هاد الطرطق هذا الطريق؟ السبب ديالها الماء والطريق انضغطت. فوق قبل ما نعمل انا الطريق ونعمل بيشان ونعمل حجر، نعدل القوادس، نعمل الساقيات. اصلا هذه طريق فلاحية خصهم يعدلوا السواقي قبل ما يعدلوا لنا السفنة. ما بقاتش اجيو كيتسفنا، بقات خصنا نخمو بهاد الدراوش، نخمو بهاد السكينة. حنا ما يمكنناش انا ولادي يدخلوا لي هاد اليومين يدخلوا لي، انا ما يمكنليش، انا ما عنديش فين نمشي، انا ما عنديش شكون يهزني، حتى شي واحد ما عنده فين يهز يمشي. الاخت واش نبهتكم قبل ما توقع؟ حتى حاجة ما نبهتناش، ما نبهتناش، ما هضروش معانا، ما هضروش معنا هاد الشركة، ما حاشتنا. نهار اللي جاو زا سرقيه، نهار اللي جات الطراكس من هنا وقفتناهم حنا، قال لي ماشي شغلك. حنا كنعرفوا ان ال tenue ما كاينش، وال tenue ما تعملش ليا انا الطريق والبنية التحتية ما كايناش. البنية التحتية هي الاساسية، والبنية التحتية ماشي عبارة عن قويدسات. البنية التحتية راه خصها تكون tuyau يدوز فيه الرموكه باش يقدر يوقع هذا الماء هذا ما يوقفش. ماشي عندنا هذا المشكل هذا. حنايا غنجيو حنا عندنا الماء هابط من الفوقي، الا وقع الطريق من الفوقي مثلا الجبل الطريق دازت، واخا فرحانين بالطريق فرحانين بهذا الشيء هذا، ولكن الاضرار خصنا نشوف شنو الاضرار اللي غادي توقع. حنا يا سيدي حنا ما عندناش فين غنمشيو، حنا ناس دراوش على قد الحال. انا عندي الحفايد، هادي عندها الولاد، هادي عندها الراجل مريض، حنايا غير ناس دراوش. هاد المراة كتخدم غير في الديور، انا كدوامي ثالث انا كنخدم في الديور، اما هادي عاوتاني مات ليها الراجل خلانا ثلاثة د العيال، حنا غنصبحوا مشردين، فين غادي نمشيو؟ ما عندناش فين نمشيو. حنا كنطلبوا المسؤولين، القاسي القايد كيجي عندنا الله يرحم ليه الوالدين كيجي يشوفنا، ولكن خصنا المسؤولين الكبار يشوفوا الحالة ديالنا، يشوفوا شنو غيديروا، يديروا معنا شي حل. حنا ما عندناش باش غادي نشريو، حنا ما عندناش فين باش غنكريو، غدا غنصبحوا في الشارع، غنصبحوا جالسين هنا كيما ها هما جوج ديال الديار جلسوا البارح في الزنقة هنايا. حنا مال 2009 وحنا هنايا، يعني نجريو غير على الواد الحار شحال وحنا كنجريو عليه، الله ركبوه لينا. ها انت كتشوف ها هو فين مطرطق هنايا، هادشي كلشي مطرطق. الطالب ديالنا يعطيونا الحقوق ديالنا ويجمعوا لنا الماء، يجمعوا لنا الماء ويعملوا لنا هنايا والتعويض، بغينا التعويض ويعملوا لنا هنا السور مهم، وبغينا يجمعوا لنا الماء. اول حاجة يجمعوا لنا الماء، وهاد الناس هادوما اللي خرجوا من الشارع اليوم حنا نخرجوا موراهم، حيت هاد المراة هادية باتت مع هادية وباتت معايا، كتاكل معايا وغادا فين همشي؟ انا ما نقدرش نهزها ياك، العائلة بنتها في الزنقة، بيتين حنا في الزنقة، بيتين مضغوطين. كنتخيلوا حنايا اليوم هتكركب علينا الديور، كل نهار كنتخيلوا بان الديور هيطيحوا علينا. ملي كنمشيو نوصلوا الحق ديالنا كيقول لك ما عندك ما تعمل. انا عندي السلطة باش نخرج، ماشي باش نسكن. انا ما عندي ما نعمل، انا الله ينصر سيدنا وكنطلب بهذا الشيء هذا يوصل عند سيدنا، هو اللي هيشوف محلنا والله يوقف معاه والله يشافي. انا بغيت الصوت ديالي يوصل لسيدنا باي طريقه، حيتاش حنايا سيدنا ما هيبغيناش الضرر، سيدنا ما هيبغيناش الشارع، نعسوا في الشارع حنا وليداتنا. راه حنايا عايشين هنايا ربي اللي عالم، ما عندناش الضو في الدروبه، الضو ما كاينش. انت كتشوف دابا الدار غادا، هذه الارض غادا وكتسيخ، الارض غادا وكتهبط، الديور حنا تابعينهم حتى الديور. انا الدار كتقطر عليا كاملة من هذا الشيء اللي وقع من هذه الشركة. حنا من 2009 وحنا هنايا عمر ما وقع شي مشكل، ما وقع حتى شي مشكل، ساكنين بخير وعلى خير. ولكن منين جات هاد الشركة كدير هاد الشيء عشوائي، ما دوزات القوادس، ما شافت واش عندهم واش قانونيين. بعدا هاد الطريق منين شافوا هاد الشيء الطريق الارض كتسيخ بدلوها، ردوها من الفوق. منين بدلتوها صلحوا لنا هاد الشيء، صلحوا لينا هاد الشيء بعدا اللي درتو لينا، حيدوا لينا هاد ال bâche، حيدوا لنا هاد التراب، ديروا لنا القوادس يمشيو في la gare الكبير. راه حنا ما كاينش واش قادوس واحد حومه قداش، شوف منين قادوس واحد غيمشي هاد الشيء كامل. ها هما هابطين السواقي، ها حنا كندردبوا، حنا ضعفاء، ما عندناش فين غنمشيو. راه بالدراع باش لحقنا هاد الديور هادو، كون عندنا كون شرينا في بلاصة اخرى، كون عندنا كون شرينا نمشيو نشريو في العمارات، ولكن ما عندناش. راه كنا كنديروا شوية بشوية، جوره عليا جوره. هادي عندها ليتامه مات ليها الراجل، خلى ليها ثلاثة د ليتامه، فين من الصباح غتصبح في الزنقة. حنا راه ربي اللي عالم بينا، حنا راه كنضيعوا، حنا راه غنتشردوا، راه حنا كنطلبوا المسؤولين. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. كن دائما على اطلاع باخر الاخبار والتطورات عبر جريدة بريس تطوان.